السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى السادس ابتدائي نيفو سيزيام اني دو بريمير من كتاب ميز ابرونتيساج اون فرونسي. اذا هذا الدرس هذا غادي يكون ديال ديكريغ ان انيمال وديكريغ ان ليو. اذا كما تعرفوا بان ديكريغ ان انيمال غادي نحاولوا نوصفوا واحد الحيوان وتا ديكريغ ان ليو غادي نحاولوا نوصفوا واحد لو ليو واحد المكان. اذا افون ليكوت حيت غادي يكون عندنا واحد لو ديالوج غادي نحاولوا ان شاء الله نقراوه وغادي تحاولوا تشوفوه. اذا قبل ما غادي نقراو هذا الديالوج هذا اذا قال لك افون ليكوت جو بسيرفي جو ديكوفر غنحاولوا نجاوبوا على هاد الاسئله اللي غادي يجيونا. اذا بالنسبه للسؤال الاول قال لك اوبسيرف بيان لي فوتو بوي ريبون او كيسيون سويفونت. اذا كما غادي تشوفوا عندنا دي فوتو تما قال لك que vois-tu sur ces photos. شنو تشوفوا في هاد لي فوتو؟ لا بروميير فوتو ولا دوزيام فوتو؟ اذا بالنسبه شنو غادي نكتبوا؟ اذا sur la première photo on voit un ours polaire. اذا عندنا واحد الدب قطبي تما. و sur la deuxième عندنا une tortue. في الدوزيام عندنا واحد السلحفاة. بالنسبه للسؤال الثاني قال لك décris ces deux animaux couleur taille. اذا نحاولوا نوصفوا هاد لي زانيمو نحاولوا نهضروا على لا couleur ou la taille etc. اذا par exemple, la tortue est de couleur sombre avec une carapace tachetée. ندوزو دابا عاوتاني l'ours. L'ours est blanc avec un pelage dense. Il a de longues griffes et un museau noir. إذا كيما تشوف هذا هو حاولنا نديرو واحد بتيت ديسكريبسيون ديال هاد لي دو زانيمو اللي هما لا tortue و l'ours polaire ولا l'ours blanc. نمشيو دابا للسؤال 3 قال كو فون تيل شنو تيديروا. اذا شنو تتشوفوا؟ لا طورتي على لانتيريور دان فيلي. اذا لا طورتي شادها واحد الشبكه. اذا هي في وسط واحد الشبكه. اذا لا طورتي على لانتيريور دان فيلي ايل سو ديبا هو تتضارب باش تخرج من داك الفيلي من داك الشبكه هذيك تتضارب باش تخرج. ولورس شنو تيدير؟ تياكل. اذا لورس مونج اون بوتاي اون بلاستيك تياكل واحد القرعه ديال البلاستيك. اذا مونج اون بوتاي اون بلاستيك. إذا نمشيو دابا نحاولوا إن شاء الله نسمعوا لو ديالوج ديالنا. إذا نحاول نكتبوا لكم هنايا ونحاول نقراه لكم. إذا بالنسبة لو كونتكست عندنا لونسينيونت. إذا واحد الأستاذة لونسينيونت دون ان كور سور لا بوليسيون elle montre des photos d'animaux à ses élèves. إذا واحد الأستاذة تتعطي واحد الدرس حول التلوث وتتبين بعض الصور ديال الحيوانات اللي زيليف ديالها اللي هما اللي شفنا في هاد الصور هذا اللي شفنا لوغس ولا طورتي. اذا نبداو الديالوج ديالنا. لا بروفيسور pouvez-vous me décrire ces animaux? Élève 1. La tortue est coincée dans un filet en plastique et l'ours polaire est en train de manger une vieille bouteille sale. Élève 2. La pauvre tortue doit être souffrante car elle ne peut plus se nourrir. La professeure. En effet, elle est prise dans un filet que les humains irresponsables ont jeté dans l'eau. L'océan est très pollué. Les hommes rejettent dans la nature les eaux usées des usines qui se retrouvent ensuite dans les océans. Elle jette également beaucoup de plastique, des sacs, des bouteilles, des filets. Élève 3. Et les animaux affamés les mangent, comme cet ours, car ils les prennent pour de la nourriture. La professeure, c'est exact. Beaucoup d'animaux meurent car ils ont intégré ce plastique nocif. Les dauphins ou les tortues, par exemple, peuvent confondre les sacs en plastique avec de la nourriture. Élève 1. Il faut réduire notre consommation de plastique et surtout de ne pas jeter les ordures n'importe où pour limiter la pollution des océans. إذا كما شفتوا عندنا واحد الأستاذة اللي تدير واحد الدرس ديالها على حالة التلوث وتيشوفوا هاد جوج الصور اللي فيهم لوغس بولير مع
لا tortue إذا حاولوا يوصفوا لا tortue كيفاش شنو دايرة تما، وحاولوا يهضروا على كيفاش بأن الإنسان هو السبب الرئيسي والمباشر في هاد لا pollution، هو اللي تيتسبب في موت العديد من الحيوانات. إذا كيما شفتوا هذا هو لو ديالوغ ديالنا. دابا غادي نمشيو للسؤال الرابعة après l'écoute من بعد ما سمعنا هاد لو ديالوغ هذا. قال que regardent les élèves. إذا شنو تيشاهدوا les élèves؟ إذا les élèves regardent des photos d'animaux. السؤال 5 قال quel phénomène est mis en avant par le professeur. شنو هي هذا الفينومين؟ شنو هي هذه الظاهرة؟ إذا هي ظاهرة التلوث. إذا le phénomène mis en avant est la pollution de l'eau. إذا ظاهرة تلوث الماء. بالنسبة للسؤال 6 قال qu'est-ce qui pollue l'eau؟ شنو اللي تيلوث الماء؟ من لو ديالوغ. إذا عندنا لي زو usées الماء المستعمل ديال اللوزينات، لي زو usées des usines، لي sacs et les bouteilles en plastique، les filets polluent l'eau. إذا عندنا قلنا لي زو usées ديال لي زوزين، لي sacs et les bouteilles en plastique و لي filets. إذا هادو تيلوثوا الماء. حتى نهضروا على لو ديالوغ، من لو ديالوغ غنستخرجوا داكشي. إذا بالنسبة للسؤال 7 que risque-t-il d'arriver à ces deux animaux؟ شنو معرضين ليه هاد الحيوانات بجوج؟ إذا il risque de mourir. إذا هما معرضين للموت. L'ours pourra être empoisonné par le plastique ingéné et la tortue ne pourra plus se nourrir ni remonter à la surface pour respirer. إذا كما شفتوا عندنا تما هادوك متعرضين للموت، بأن يمكن هاد الدب هذا يتعرض يتسمم ويموت بهاد البلاستيك هذا، وكذلك لا طورتي ما غاديش تلقى ما تاكل، غادي تبقى في داك الفيلي حتى تموت. نمشيو للسؤال 8 que peut-on faire pour éviter cela؟ إذا شنو ممكن نديرو pour éviter cela؟ إذا il ne faut pas jeter des déchets dans la nature. إذا il ne faut pas jeter des déchets dans la nature. إذا ما خصناش نلوحو les déchets dans la nature. دابا نمشيو إن شاء الله après l'écoute. قالك j'exploite, observe les photos, choisis une et décris à tes camarades ce que tu vois. aide-toi des expressions de la boîte à outils. إذا غادي نحاولوا نختاروا واحدة من هاد لي فوتو هادو في الكلاس. إذا بالنسبة للصورة الأولى عندنا des poissons intoxiqués par l'eau polluée sur d'une usine. إذا عندنا les poissons اللي غادي يتعرضوا للتسمم والاختناق بالماء الملوث اللي خارج من واحد اليوزين. الصورة الثانية des oiseaux se nourrissent dans une décharge. وعندنا في الصورة الثانية هاد لي زوازو اللي تياكلوا في واحد ديشارج، يعني في واحد المزبله، في واحد ديشارج. وعندنا في الصوره الثالثه ان وازو اونغلويي دون دو بترول، وعندنا واحد الوازو اللي غرق تما في البترول. اذا عندنا هادو ثلاثه ديال الصور، غادي نحاولوا ناخذوا شي صوره ونهضروا عليها. اذا غادي نحاولوا نتعاونوا بما بواط اوتي كما تشوفوا pour décrire un animal ou un lieu. on utilise تنستعملوا بالنسبه في لا ديسكريبسيون تنستعملوا لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف. اذا بالنسبه لي زادجيكتيف ممكن نقولوا sale, pauvre, triste, beau, belle, joli, magnifique, blessé, affamé, bien nourri, mort, pollué, propre, fleuré. ممكن نستعملوا دي نون بحال désastre, pollution, catastrophe, nuage. Pour un animal, on peut qualifier ممكن نقولوا des formes نقولوا minuscule, petit, moyen, grand, bas. بالنسبة لي parties de corps نقولوا museau, bec, pattes, ailes. Des couleurs ممكن نقولوا bleu, jaune, rouge, vert, foncé, orange, clair. إذا هادو من بعض الحوايج اللي ممكن نتعاونوا بها باش نحاولوا نديروا لا ديسكريبسيون ديال هاد ليفينمون ولا ديال هاد لي زيماج اللي عندنا تما. إذا بالنسبة عندنا كذلك عندنا دوز اكتيفيتي جوري بلوا. عندنا اكتيفيتي اون اللي قالك شوازي ان انيمال ديكري لو. إذا غادي تحاول تختار واحد الانيمال وغادي تحاول توصفو. explique ensuite ce que tu peux faire pour prendre soin de lui. وممكن تقول كيفاش ممكن تحافظ على هذا الحيوان باش ما ينقرضش. بالنسبة للتمرين الثاني كذلك في activité 2 قالك tu dois faire un exposé sur la pollution des océans. إذا غادي دير واحد الاكسبوزي على la pollution des océans، على التلوث ديال المحيطات. décris à tes camarades des animaux qui vivent dans un environnement pollué. غادي تحاول توصف الحيوانات اللي تعيشوا في هذا المحيط الملوث.
وشنو تيتعرضوا ليه وشنا هي الحاجة اللي ممكن تخليهم في اون بون سونتي. اذا بالنسبة لهاد لي زاكتيفيتي كذلك غادي ديروهم بوحدكم، كل واحد غادي يحاول يشوازي لان دي زاكتيفيتي، ولا تحاولوا ديروا لي زاكتيفيتي بجوج وتحاولوا ديروهم بوحديتكم. بالنسبة لهاد الدرس هذا قلنا ديكريغ ان انيمال ولا ديكريغ ان ليو، غادي تحاولوا توصفوا اما واحد الحيوان ولا ان ليو، وغادي تعاونوا. قلنا تنستعملوا غالبا تنستعملوا بزاف لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف بالنسبه لا ديسكريبسيون. اذا نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس هذا مزيان، نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعه قناتنا بالبارطاج ديال لا فيديو اكيد الا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس يقدموا في القناه مع لي، الا يتواصل معنا عبر صفحتين على الفيسبوك وتلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. الى هنا استودعكم الله، الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله، الى اللقاء.